هي تقعدي بنتي، مانيش ناكرك، بنتي تقعدي بنتي. هذه آية قرآنية للوالدين. بسم الله الرحمن الرحيم. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تقهرهما وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. صدق الله العظيم. حنا بغينا نديرو غير خير امام الله، ربي راه شاهد. هذا خونا مغبون بغى يتصل بنته، ما بقاش كيدير يتصل بنته، جا عندي قصدني، قال لي ودي، قلت له الغالها تليفون، قال لي ما عنديش كي نلغالها وما لقيتش كي اي طريقه. قلت له ودي ساهل، قال لي ما عنديش تليفون شباب، ها هو التليفون تاع خوتي، ها التليفون تاعه. قلت له وانا شاب عندي لك، قال لي ودي صيفط لي message، صيفط له ال message.